هاي جايز، وهلا فيكم في فيديو جديد في قناة فاشن رانت. بناء على طلب إحدى المتابعات اللطيفات، اليوم راح نتكلم عن أجمل وأغرب فساتين الأوسكار عبر التاريخ. من بدايات هوليوود، السجادة الحمراء ما كانت مجرد مكان لالتقاط الصور، لكن كانت مسرح صغير لصناعة التاريخ البصري للأزياء. واحد فيفيان لي سنة 1940. في لحظة هادئة من تاريخ هوليوود، ظهرت فيفيان لي بفستان أزرق يبدو للوهلة الأولى بسيط جدا. الفستان مصنوع من قماش خفيف وناعم، غالبا شيفون أو ستان حريري، بنقشات بدرجات الأخضر والأزرق، وتصميم ينسدل على الجسم بدون أي تكلف. الفستان بدون أكمام، القصة ضيقة عند الخصر ثم تنفتح بانسيابية ناعمة للأسفل، بدون طبقات ضخمة أو تفاصيل مبالغ فيها، فقط خطوط نظيفة جدا تعطي إحساس نقاء وأناقة صامتة. كل خطوة كانت تخلي القماش يتحرك بخفة، وكأن الإطلالة تتنفس مع الضوء. يعتبر اختيارها منطقي للفترة الزمنية، بما أن في نهاية الثلاثينات وبداية الأربعينات كانت الموضة تمر بمرحلة انتقالية، بحيث بدأت تبتعد عن فخامة العشرينات والثلاثينات المبالغ فيها، واتجهت نحو البساطة العملية بسبب أجواء الحرب العالمية الثانية. برأيي أشوف الفستان جميل، لكنه مو مناسب لحفل الأوسكار الضخم، وكان ممكن تختار شيء أفخم للمناسبة. بس يمكن هذا الفستان كان يعتبر فخم في الأربعينات، ويمكن حفل الأوسكار في الأربعينات ما كان شيء مبالغ فيه زي ما نشوف الآن. 2. أودري هابن سنة 1954. ظهرت أودري بالفستان الأبيض أو السكري من الدانتيل الفاخر، بقصة رقبة مستقيمة أو قصة البوت، الخصر محدد بحزام نحيف، بعدين تنورة منفوشة تعطي حركة خفيفة بدون مبالغة، وقماش يعكس الضوء بنعومة. الفستان ما فيه زحمة تفاصيل، فقط خطوط نظيفة جدا تبرز الجسم بطريقة راقية، ومع تسريحاتها الأيقونية صار اللوك أسطوري. لوك منطقي بما أن في الخمسينات الموضة كانت تحت تأثير قوي من أسلوب كريستيان ديور والنيو لوك. رغم أن الكل ينسب الفستان لهابر دي جيفانشي، يقال أن الفستان الأصلي صممته إديث هيد لفيلم رومان هوليدي. يقال أن أودري لبسته في مشهد النهاية بالفيلم، وبعدها عدلته بنفسها للأوسكار. في هذاك الوقت كان من الشائع أن الممثلات يلبسون أزياء مرتبطة بأدوارهم، وهذا الشيء خلى اللحظة أقوى بصريا وعاطفيا. هذا الفستان أودري كانت تسميه فستان الحظ، الفستان اللي غير قواعد الأوسكار، ونقل الأزياء من تحكم الاستوديو إلى اختيارات شخصية ومصممين عالميين. وطبعا أسس شراكة أيقونية بين أودري والمصمم جيفانشي، واللي تكلمنا عنها بالتفصيل في فيديو الظاهر لكم على اليمين. يعتبر فستان أودري هذا الفستان الوحيد تقريبا في التاريخ اللي ظهر في فيلم وبعدها استخدم لاستلام الأوسكار نفسه. 3. غريس كيلي سنة 1955. في لحظة تبين وكأنها طالعة من فيلم كلاسيكي، ظهرت غريس كيلي بفستان أزرق ثلجي مائل للأخضر من تصميم إديث هيد. الفستان مصنوع من الساتان الفاخر، قماشه ثقيل نسبيا لكنه ينسدل بانسيابية على الجسم بتصميم درابيه على الجزء السفلي. العنصر اللي رفع الإطلالة لمستوى آخر هو التفاصيل المكملة، مثل الجاكيت من نفس قماش الفستان، القفازات الطويلة، والتسريحة المرتبة، وأكيد المجوهرات الناعمة. كل شيء كان محسوب بدقة، ما في عنصر خارج عن مكانه، كل شيء يشتغل مع بعض ليخلق صورة الكمال الكلاسيكي. هذا النوع من الإطلالات هو اللي أسس فكرة ستايل الملكي البسيط، والمثير أنها بعد سنة أصبحت أميرة فعلية بعد زواجها من أمير موناكو سنة 1956. وكأن هذا الفستان كان تمهيد بصري لهذه الصورة. وعلى فكرة تكلمنا عن فستان زفافها ضمن فيديو أجمل فساتين زفاف في التاريخ. 4. ووبي جولدبرغ سنة 1993. لو في إطلالة كسرت كل قواعد السجادة الحمراء فهي هذه. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that? ووبي جولدبرغ ظهرت بقطعة يصعب حتى تصنيفها، هل هي فستان، جمب سوت، ولا بدلة مسرحية؟ الإطلالة كانت عبارة عن جمب سوت بلون بنفسجي لامع، مع فستان بنفسجي غامق فوقه مبطن باللون الأخضر الفسفوري. اختيار لوني جريء جدا،
لدرجة أنه يبدو متعمد لإثارة الجدل. القماش لامع، الخطوط غير تقليدية، والطبقات تبين بطريقة فوضوية. حركة القماش مع المشي تعطي إحساس مسرحي، وكأنها جزء من عرض كوميدي أو أداء حي، أكثر من كونها ضيفة على السجادة الحمراء. الإطلالة تعتبر صادمة أكثر، لأن الموضة في بداية التسعينات كانت تميل إلى الفساتين الضيقة اللامعة أو الجلامر هوليوود. القصات الأنثوية الواضحة قدمت إطلالة أقرب لهويتها الكوميدية والغير تقليدية. التصميم كان من قبل الممثلة نفسها، ومن توقع الشخصي كفكرة يبدو أنه مأخوذ من التصميم اللي كان مشهور في أواخر الأربعينات وبداية الخمسينات، لكن التنفيذ، اختيار نوع الأقمشة والألوان، ما ساعد الإطلالة تبين بالشكل والشعور المطلوب. إطلالتها هذه وضحت لنا أهمية الاستعانة بمصمم ومنسق أزياء دارس وفاهم التصميم والتنسيق. 5. ونونا رايدر سنة 1997 اختارت فستان أسود بطابع فينتج مستوحى من موضة وأزياء فترة العشرينات من توقيع شانيل. القماش شفاف ناعم يعطي عمق بصري قوي، مع تطريزات على كامل الفستان تضيف لمعة هادئة. القصة مستقيمة وقريبة من الجسم بدون خصر مبالغ فيه أو تنورة ضخمة. الإطلالة تعطي غموض، هدوء، ولمسة من الدارك فيمينين اللي تعطي انطباع أن الإطلالة أعمق من مجرد فستان، ورجعت لأسلوب قديم أو الفينتج بدل الترندات في هذاك الوقت. هنا أبرز التعليقات من الفيديو السابق. شكرا على مشاهدتكم ودعمكم للقناة. 6. بيورك سنة 2001 لو في فستان تحول إلى ميم قبل زمن الميمز فهو هذا. بيورك ظهرت بفستان على شكل بجعة كاملة، مو مجرد إلهام لكن تصميم حرفي. الفستان صمم المصمم ماريان بيوسكي، وكان عبارة عن بودي سوت بلون الجسم مغطى بتصميم بجعة بيضاء ضخمة تمتد حول الرقبة وتنتهي برأس طائر حقيقي الشكل. جسم الفستان مصنوع من طبقات بيضاء تشبه الريش. القماش كان خفيف ومليان حركة ويعطي إحساس أن الفستان حي. العجيب أكثر أن بيورك ما اكتفت بغرابة الفستان فقط، لكنها سوت حركة رمزية مثيرة للجدل، بحيث كانت تسقط بيض وهمي على السجادة الحمراء أثناء مشيها. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the... الناس انقسموا، البعض اعتبرها أسوأ إطلالة في تاريخ الأوسكار، والآخرين وصفوها بأنها مزحة أو استفزاز. وأكيد وسائل الإعلام سخرت منها بشدة في البداية. رغم الجدل يقال أن بيورك كانت تقصد شيء مختلف تماما، حيث كانت ترى الأوسكار كشيء غريب عنها كموسيقية وليست ممثلة، وأنها استخدمت الفستان كسخرية فنية من عالم هوليوود نفسه. اليوم فستان البجعة يعتبر قطعة أيقونية في تاريخ الموضة، ومثال مبكر على الفاشن بيرفورمانس، ومصدر إلهام لموجة الفساتين الغريبة لاحقا مثل فساتين ليدي غاغا وغيرها، حتى أنه عرض لاحقا في متاحف أزياء كعمل فني. 7. ليدي غاغا سنة 2015 إطلالة ليدي غاغا في الأوسكار 2015 ما كانت مجرد فستان، كانت إعلان بصري كامل عن فكرة مختلفة تماما للموضة. ظهرت بفستان أبيض ضخم مطرز بالفضي اللامع بتصميم منحوت. القماش كان ثقيل نسبيا، لكنه مصمم بطريقة تعطي إحساس بالحركة رغم الثبات. الجزء العلوي كان بسيط نسبيا بأكمام مربعة واقفة، لكن التنورة الكبيرة كانت هي العنصر المسيطر. مصمم إطلالة ليدي غاغا هو المصمم التونسي الفرنسي عز الدين الآية، اللي تكلمنا عنه ضمن أبرز مصممين العرب في الفيديو الظاهر لكم على اليمين. لما نعرف من هو المصمم وأسلوبه في التصميم يبين لنا الفستان منطقي، بحيث يشتهر عز الدين بتصاميمه النحتية، واللي يفسر شكل الفستان الضخم اللي كأنه قطعة فنية أكثر من كونه فستان. الغريب في الإطلالة كان القفازات الحمراء الطويلة اللي كسرت اللون الأبيض بالكامل وقدمت تباين بصري قوي جدا. هذا التناقض بين الأبيض النقي والأحمر الحاد خلق إحساس درامي واضح، وكأنه مقصود لإحداث صدمة بصرية، واللي صدم الكثير، وقالوا عن القفازات كأنها قفازات المطبخ أو التنظيف. Jump scare. 8. إيما ستون سنة 2017 فستان إيما كان تصميم خاص من دار جيفانشي. التفاصيل كانت دقيقة جدا ومبنية على الفخامة الهادئة،
من ناحية التطريز الكامل بكريستالات سوارافسكي بتدرج ألوان الذهبي والبرونزي، وطبعا الفرنج اللامعة اللي تعطي حركة مع كل خطوة. الفستان يعطي شعور وفخامة هوليوود القديمة أو الأولد هوليوود جلامر بطريقة حديثة. تعتبر هذه الإطلالة مهمة، بحيث تعد إيما ستون أول فائزة بجائزة أفضل ممثلة ترتدي من تصميم جيفانشي بعد أودري هابرن في 1954. 9 بيلي آيليش سنة 2022. في الأوسكار سنة 2022 ظهرت بيلي آيليش بإطلالة من دار غوتشي، لكن بأسلوب مختلف تماما عن أي فستان تقليدي على السجادة الحمراء. الإطلالة كانت عبارة عن فستان أسود ضخم أوفرسايزد بطبقات كثيرة من القماش، يعطي إحساس بالثقل والدراما بدل الانسيابية أو التحديد. القصة كانت واسعة جدا، أقرب لصورة ظلية درامية تبتعد عن إبراز الجسم بشكل مباشر، واللي يعتبر جزء أساسي من هوية بيلي الفنية. الفستان ما فيه لمعان أو تطريز، لكن فكرة التصميم ركزت على الشكل والحجم. أكيد ما تعتبر إطلالة أنثوية تقليدية، لكنها رسالة وهوية واضحة. أنا أختار الراحة، الفن والاختلاف بدل القواعد. 10 أريانا جراندي سنة 2025. في حفل الأوسكار 2025 ظهرت أريانا جراندي بإطلالة حالمة من دار سكاباريلي، جمعت بين الرقة المسرحية وفخامة الكوتور أو الأزياء الراقية في تصميم واحد، أقرب إلى مشهد سينمائي منه إلى فستان تقليدي. الفستان بلون وردي فاتح يعطي إحساس حالم من أول نظرة. الجزء العلوي كان عبارة عن كورسيه مصمم بدقة عالية، يحدد الخصر بشكل منحوت ويعطي بنية واضحة للجسم، بينما الجزء السفلي يتحول إلى تنورة ضخمة بتشكيل منحوت، بالإضافة إلى قماش التول الانسيابي اللي يتحرك بخفة وكأنها سحابة وردية. التوازن في الإطلالة كان واضح، الصلابة في الأجزاء المنحوتة مقابل النعومة والانسيابية في الأجزاء الأخرى. الإطلالة ما كانت فقط جميلة، كانت شخصية بحد ذاتها، بحيث كانت مستوحاة من شخصية غليندا في فيلم ويكيد. Nice. في النهاية فساتين الأوسكار ليست مجرد أزياء، بل ذاكرة مرئية لهوليوود. فساتين الأوسكار تكسر فكرة المفروض، بعضها صادم وبعضها ساحر، بعضها مضحك وبعضها فني جدا لدرجة ما نفهمه من أول مرة. في الختام قولوا لي تحت في التعليقات أي فستان أعجبكم أو صدمكم، وشكرا على المشاهدة. لا تنسون الاشتراك وشغل جرس الإشعارات حتى لا يفوتكم مزيد من مقاطع الفاشن. اليوتيوب يعتقد أنك راح تحب أو تحبين الفيديو الظاهر لكم على اليمين. مشاهدة ممتعة.